Happy birthday to you. عقبال الكدانية. عقبال 100. شو قلت لك انا بلا هالحركات؟ يوم عيدي. عقبال 100. يوم عيدك. عيدي انه رجعنا التقينا بعد غيبة. انا انبسطت فيك كثير وما بقدر اقول لك happy birthday. حبيبة قلبي، الله يطول جيتي على بعمرك ويعطيك بيتي الصحة. حبيبي. يلا يعني شو هالمفاجأة الحلوة. يلا بدك تعملي وش؟ يلا انا وياكي. يلا يلا انت، يلا انت ادعي.